السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة، وصفة بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الربو والكحة الشديدة القوية جدا. فأنا جبت لكم هذه الوصفة إن شاء الله اللي غادي تعالجكم إن شاء الله بإذن الله من هذا المشكل هذا. هي وصفة مجربة وعطتها لي الام ديالي باش نشاركها معكم. فما غاديش نبخل عليكم، اكيد اي وصفات كنعرفوها وكتكون مجربه 100% كنشاركها معكم. بالنسبه للناس اللي شكروني بزاف على الوصفات ديال الكحه، بالنسبه خصوصا الوصفه ديال زيت الزيتون مع الكمون. بعض الناس يقولوا لي عاوديها لينا، فانا دايرها ديجا في فيديو غادي ادخلوا القناه وغادي تلقاوها. فخدمت معاهم بزاف وشافت ديال شاف اكيد الله سبحانه وتعالى هو الشافي، وبفضل ديك الوصفه او بفضل الله سبحانه وتعالى اولا وسبب ديك الوصفه الناس تعالجوا من الكحه نهائيا رغم انها كانت شديده وقويه. وكذلك اليوم بغيت نشارك معكم هذه الوصفه هذه ديال الناس اللي عندهم الحساسيه والناس اللي عندهم الربو، يعني الضيقه. الناس اللي عندهم ديك الكحه الشديده القويه اللي تحولات لهم الحساسيه. فانا جبت لكم هذه الوصفه هذه اللي جد رائعه وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا غادي ناخذوا ياغورت مسوس اولا زبادي بدون نكهه بدون سكر، اولا دانون طبيعي كيف ما كتشوفوا، ياغورت طبيعي. غادي ناخذوا القليل منه فقط، ملعقه كبيره ديال الياغورت الطبيعي. فغادي ناخذوا واحد القليل من حب الرشاد، عندي هنايا المكون الثاني اللي هو حب الرشاد. فغادي ناخذوا القليل منه بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا، غير شويه ماشي بزاف، يعني كيف ما كتشوفوا الراس ديال المعلقه بهذه الطريقه، غير شويه. وغادي نستعملها مع الياغورت نخلطو مزيان بهذه الطريقه، نخلطوه. المهم كلشي كيعرف كيفاش يخلط. فبهذه الطريقه هذه غادي ناخذوا هاد الخليط هذا، غناخذوا هذا الخليط هذا ديال الحب الرشاد والياغورت ونخليوه تقريبا لمده ديال ساعه. نغطيو عليه يعني ما نخليوش هكا عريان بطبيعه الحال. غادي نغطيو عليه ونخليوه لمده ديال ساعه او ساعتين او 3 ساعات، كل ما بقى كل ما مزيان، يعني واحد ساعه ولا ساعتين ولا 3 ديال الساعات. فغادي نخليوه بحال قلتي غنرقدوه في داك الياغورت الطبيعي. ومن بعد غادي نتناولوا هاد الكميه اللي عندنا ديال الياغورت، نتناولوها يعني النصف ديالها ملعقه صغيره بالنهار، يعني ملعقه صغيره في الصباح وملعقه صغيره في الليل قبل النوم. يعني هادو 2 معالق في النهار، ملعقه صغيره ديال هاد الخليط في الصباح وملعقه صغيره ديال في الليل. يعني كل نهار غادي نصايبوا هاد الكميه هذه ديال ملعقه كبيره ونزيدوا عليها القليل من حب الرشاد ونقسموها على نصفين، ملعقه صغيره في الصباح وملعقه صغيره في الليل قبل النوم. هاد الوصفه هذه مجربه 100% وبغيت نشاركها معكم. هذه الوصفه عطاتها لي الام ديالي وبغيت نشاركها. كنتمنى الشفاء العاجل لجميع المسلمين باذن الله. هاد الوصفه كما قلت لكم كتصلح للربو، الناس اللي عندهم الثقه، الناس اللي عندهم ديك الكحه الشديده القويه اللي تحولت لهم الحساسيه، او لا تقدر تحول لهم الاساسيه حتى الحساسيه عفوا، حتى هما يقدروا يستعملوا هاد الوصفه هذه اللي سهله جدا جدا جدا. فكنتمنى لكم الشفاء كما قلت لكم وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. غادي تستعملوا هذه الوصفه هذه المده ديال حتى تحسوا براسكم تعالجتوا، يعني غادي تشربوها حتى تحسوا بنفسكم تعالجتوا. بالنسبه للنساء غادي نعطيكم واحد النصيحه، ما تستعملوهاش في الايام ديال الحيض، لان حب الرشاد شويه كيقوي الدوره الشهريه، يعني كتنزل بكثره. فلهذا ما كنصحكمش انكم تستعملوه في الايام ديال الدوره الشهريه، من الاحسن حتى تفوتكم او لا قبل ما تجيكم، يعني ما تكونش فيكم في الوقيته باش تكونوا تستعملوا هاد الوصفه. اما بالنسبه للرجال عادي في اي وقت يقدروا يستعملوا الوصفه. فغادي تستعملوها حتى تحسوا براسكم انكم تشافيتوا باذن الله، يعني ما بقاتش لكم الكحه. يعني من بعد 3 ايام غادي تشوفوا نفسكم انكم الوصفه كتخدم معكم، الوصفه كتعالجكم ان شاء الله. من بعد 3 ايام وتبعوها حتى تحبسوا، حتى تحبس منكم هذيك الكحه وتعالجوا ان شاء الله. كنتمنى لكم الشفاء وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم هذه الوصفه وتشافيكم باذن الله، لان الله سبحانه وتعالى هو الشافي.
والى اللقاء، ونتلاقاو في فيديوهات جديده باذن الله. ودائما كنشارك معكم فقط الوصفات الطبيعيه واللي كنكون متاكده منها ومجربه او تكون مجربه، عاد كنقدر نشاركها معكم. وخصوصا هاد الوصفات اللي ديال الاكل اللي كتكون عبر، يعني كدوز عبر الفم. ف كنحاول دائما نجيب شي حاجه اللي كتكون مجربه 100%، ماشي يعني مضره، لان هاد القضيه هذه كتبقى دائما على يعني على الرقبه ديال الانسان. فكنحاول دائما نجيب لكم الوصفات اللي كتكون 100% مجربه وصالحه للاكل. وشكرا لكم والى اللقاء، ونتلاقاو في فيديوهات جديده باذن الله.